عزوز سلامتنا تقبلوا نايز يوتيوب channel تعزبتي كميت صنحو نزقوان زدلنايم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرى سمعتي بركت زبلو وانا حبريتاتات نابيتو مسصعنو اقدمو ملقتو يدما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نايز يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقعي ترسعوم سراويت جنرال البرهان اب تقادب إثيوبيا عاود كم زقنعو مغلاصون ترامب زحلفو وسانن مينستري مكالخل اسرائيل زوصو متنقطن إرترا زوصاتو حدش اواجن مينستري غدات وصا إرترا زهابو مغلصن كاب إرترا تسمعم زينا عرفتن كالوتن زحبرو زيناتات لونا كسام موداتا حبيركمنا صنحوم سراويت جنرال البرهان اب تقادب إثيوبيا عاود كم زقنعو غليصوم بريتنا جنرال عبد الفتاح البرهان زمرح سراوي السودان ابتي مس إثيوبيا زداو اوراجا سماياو نيل زكايدو زلو خينات عاود كم زقن عفليتوم مكوننات سراويت نريدو دابانغا ابزهابو حبريتام سراويتوم حجي نابدو اوراجا سماياو نايل يغسكس كم زلون كم اكل نايتي ناب الكمروك زوسد منقد نموحاس زغبرو زلو وفري نماجنان سور مكن كم زتقوزاصر حبيروم اتو مكنات وسيخوم تواقع حيل دعم السريع كابسن بجميرو نسالي الكمرو كبيب وخمس انحن نغسغا سراويتوم جن دو كم بلو كم زي كالن غليصوم الوم انتو خونه جنت خعوتلو كم زخالون حبيروم الوم بمسرت تصبصاب ماجنان سوركمن زتبهالو بوتاتاتم قدم اوارح اب تحت قصصر عطقات حيلتات دعم السريع كم زصنحي يحبر تصبصاب سراويت سودان مسبصحو نزوم كبابيتات داغماي كحزوم كم زخال كون تغلصم ابزوان زي غزا سماع اباي امنغ خلتيوم تغادلتي كم زتماقل افليطلوم بتوسخي اب تخلل بسنكين اوارح زقصل خوينات لعل 10000 حسابات تمزاميلوم مهلاومون ابرهيلوم از خمزيلون كلو سراوي سودان ابتي مسጫድ زداو زوبا معراب دارفور كالا عاود كم زمزغبون افليطلوم ابورت سودان زمدبرو امحدار معراب دارفور بحال الدين كامارام ابزوصو مغلصي مسحيلتات منغستي زمحازو عطقات نقدميتي سغمو خمزلو بمحبار اتوق كساب اتزوبا حراز وص كقصل مخانا بريوم بخالي وغن دما عطقات حيلتاتا اب سمين دارفور كلتا عدتات حرا كوص كم زخالو فليطمالوم بمسرت صبصابات حيلتات البرهان نزعوتات زي ابز حلفه معلتات كحزو كوان تصنحو مبزحدو خبابيتات دارفور كن كساب حجي اب تحت قصصر حيلتات دعم سريع كم زركبيو تغليصو زلوم نابتخالي زينا مسنسجر بريزنت أمريكا دونالد جي ترامب أبكن دابل على إيران وتهدر وسكم تزوسد ندبلوماسي قدامنت كهب كام زوسنة تسمعهم بريزنت دونالد ترامب أبل على إيران توسخ سفيح وتهدر ومتقعتن مكياد مثل على وتم خرطو كام تزراربه وول ستريت جورنالز أبتي بلوم بمسرة تغازيتا ات بريزدنت مس بيتكسيت دانكاينن أبز قبر ركب بزعبا مرار ستات وتهدر وسقمتات كام تزراربه حبيرهم يخون مبر ترامب انت وحدا نغزيو توسخ وتهدر وسقمت كام ازاز كوقطبن دبلوماسياو دردرن كقصل وسينلوم بريزيدنت ترامب ابز وسان وان حدش متقعت مفناو نتزكير زلو دبلوماسياو زرربه كبابور كوصو يخلي زبل سغات اللوم ازي دما نمدب نيكلراو ايران مولو بمولو نمفراس زغبر صعرتات ابسم معناي مبصح تخلون كم زدخم كم زامن تصبصابي ملكتم منጭታት وايت هاوس كم زملكتوم سراويت امريكا دولو كوين زلون امراص وتادراو سغمتي غنا اما اداب زلولن وان حج قند تقرت واشنطن قدمين ابكال عبق لولا متاو دبلوماسيا فتح عدل مها مخانيو تغليصو زلوم از خمزيلو اندهالو مينستر مكلخال اسرائيل كاتز مس ايران داغماينا بكيناتا وشت حدت معلتات كن اتو نخيلينا كبلا تنقيقوم سراويت مكلخال اسرائيل IDF نز غداي زخون مدلاوات كغبر تأزاز كم توهبون ات مينستر حبيرلوم ايران زخون عينت مسائل ناب اسرائيل انتونچفم زوهاب غبر ملسي زي ولاول كم زخون زغلص اكاتز اوشت معلتات منالبات ونصباح ناب كينات كنملس نخيلينا بمبال اتحساسي بلوم إيران مس أمريكا نتلازبت ناب إسرائيل متقعتنا يمكياد دليت كم زلواون حابيرو لهم إذا خمزيلون كلهم إسرائيل كاب كبابا أير مدر وطائي كتقعو زخلو ناي هوا ليزر أصوارات تسرح كم زلافليت ألم بمسارة مينستر مكلخال إسرائيل كاتز هاجرو قبل علي مريد أبزر كب تفر متقعت خكايد زخل معبول أصوار ليزر تسرح كم زل حابيرو لهم إذا بمينستر أوج حدش وتن إسرائيل كأسأل ولدو وتهدرو عقمان معباين تكنولوجيا أن مسفحم بوزح وفرت تقبر كم زلان كم عبي مرأين كم زقصريو إسرائيل كاتز قليت وزركب زلوم
نابت خالي زينا مسنسجر كاب إرترا زينا مسوات تسمع لهم أب منستر زينا حلافيج أنفر فاينانس ممحدر أب كفل مهندسنا قديم تقادلي كيدان التخلى مريم ود تخالي بهاند بتاو حمام أما بالسواء عمتهم كامزة تسوء تقاليت لهم قديم تقادلي كيدان التخلى مريم أب 1978 نام مسارع حزبه حيلتات دحر مسلافهم كابتار توقع سراويت كساب استفلالي صفحتات بزتفلالي مزنت نهزبون هاجرون بتوفاينت كاقلقل كامزة أنحم تقاليت يركبالهم نابت خالي زينا مسنسجر إرتران بات إيران فاز ملكت حادش ممرحوتي علم بانكي إرترا أب إيد والكسبات تكالاتن بزي عقن تتحيزولون زبلو بات إيران أقفا بزملكت سولو 3 سنة خلتشن 26 صنو حقاو متحساسة بوتيهم ات بانكي زخونه يخون كاب بانك وصاي اب ايد حزب زركب گنزب كسع مودع تحملن ناب حساب بانكي كاتو غزي يبلوم بانكي اترا مغلطيو نفسي وكف زيغا يخون تكال هاغراو بات ايران اقفم ناي متقام مسل تراي كم زلو مس مسل زدمام غبات مفصام گديتا مخانا تحساسيبوم بتوساخي هاغراو بات ايرا كاب بانكتات وصاي اب ايد والقسباتن تكالاتن بزي عقن زي توسنه غزي كتحاز حقاو كم زي كونونا تنقيقوم بز مسرت كاب بانكتات وصاي تتحيزو زلوبات ايران اقفا كساب 31 حمله 2026 ابزل غيزي اب بانكتات ابزركب حساباتهم كاتوهم حساب بانك زي بلوم زيغاتات وي تكالات دمم حدش حساب كفيتهم اتاو خغبرو ممرحي بلوم نزم ممرحزي ابزي تكبرون ابز توهاب غدب غيزي غزبهم اتاو ابزي غبرون وغنات كن صنع حقاو سغمتك وسد مخانف ليطلم اتخو سر تبال حقاو سغمتي انتي مخانو كن ابز حدش ملكتا اينصرن از دحر العلا 10 عامت نهاجراو بات إيران زملكت حدش ممرحي بانكي إرترا زوت زلم حزب إرترا نوح عامتات أب تحت خبير قصصر شرفن من قسقاسن جذبن تتقامنتن أبزص أنحل وان مخاني قلاتم منقست إرترا أب حدار كتشن 15 نبيات إيران أقفم بحدش ديزاين مقيارون كله أب إيد حزب زنبرة جنزب نبام كتات كمز آتو مقبارون يذكرن اتي ابت وان زتوسد سقمتي نزي حقاو زور ገንዘብ نمقصصارن نقطوا مرغ انت بايلو زتغبر مخاني نገርም ካብተ እዋን እቲ አትሒዙ ድማ ዝኾነ ኤርትራዊ ዜጋም ካብ ናይ ገዛ ርእሱ ሕሳብ ባንኪ ኣብ ወርሒ 5,000 ናቕፋ ኣስታት $330 ትራይ ንኸውፅእ ዝፈቅድ ጽኑዕ ቀይዲ ተነቢሩሉ ጸኒሑ እዩ እዚ ጽኑዕ ቀይዲ ኣብ ወጻጻ ገንዘብ ኣብ ልዕሊ ንግዳዊ ምንቅስቓሳት መዓልታዊ ናብራ ህዝብን ከቢድ ጽልዋ ክፈጥር ከም ዝጸንሐም ቁጠባዊ ንጥፈታት ከም ዘደኸመን ቁጠባውያን ተንተንቲ ክገልጹ ጸኒሖም እዮም እቲ ገደብ ምውጻእ ገንዘብ ንብዙሓት መዳያት መዓልታዊ ህይወት ጽልዋ ሕዲርሎም ኣብ ዝሓለፈ እዋን ዓበይቲ ዕድጊታት كجبرو زدلي إرتراويان بسنكتي ناي صنع قيدا وصاصا ገንዘብ نحايل وارح ገንዘብ كوصو يقددو نيرم نقل وصايتات كمرع سبات بانك لعلت ورحاو قدب ገንዘብ كوصوم كم محدار تخبابي فقاد كرخبالوم از حجي وصي زولو ملكتا دما اب ايد والقسبات تكالاتن كابت حقاو عداغا وصاي انقسقاسلو زبحال عقن زيبلو بات ايران اقفم داغماي ناب توقعو فاينانساو محاور نمملاس منغستي اب لعلي قطباو عدد ገንዘብን زلو قصصر بزياده نمحيالن زعلم مخاني يقمتم إرترا حنت كابتن بصنع زقوات صرا سرعات بنك أفريقيا زلوا هاجر كوينم أجلجلوت إلكتريكاو بنكتات بزي ملاو ترى جنزب نمبزحتو معلتاو نقداو نتفتات عابلي لوير كابن إذا خمسيلون دهالوا نفتني موداتا زينا مسن سجرم منستري قدات وزع إرترا عثمان صالح نأب إرترا زلو دبلوماسيات فشلت عابي ودي صفتر عبدان لعلوا كوميشن سدتنيات حبرات هاجراتن مجلس كم ذهبت جليت لهم أبت مجلس منستر عثمان صالح لعلوا كوميشن سدتنيات حبرات هاجرات UNHCR أمنيست إنترناشنالن هيمان رايتس ويتشن بايتو سبعة مسلازة أمسلو تحلقتي أغراوان تكالات جوجلتات تينك تاكن مقابريان تتقيمم إذا ولدو هاجر بسونكم زوردا أدرع بممزماز مثل منغستي إرتران مدوان تاريخ بهالن كبرتاتن حزبي إرتران منشاو نعمتات بزي مقراز أبزمة مسيط أن توافيرهم كمزلون إزون مستبرخ بوليتيكاو نقاحات حزبي إرترا تلاتيمون فايدا كمزي ترخبون نديبلوماسيات لوم أبز قبرو وعلا قليس لوم مباركس كبرات تعذبتي نزقوان زدلين حبريتاز مسل نيرو بخالي زيناسك عند الرخب سلام